اذا في الغالب غادي نحددوا ما بين 4 سنوات الى 7 سنوات، 8 سنوات ممكن انهم يشاهدوا دوره وغادي يتمتعوا هما كيتفرجوا فيها. واش ضروري خاص شي واحد من الوالدين يكون حدا الوليدات ديالو هما كيتفرجوا في دوره؟ الجواب ببساطة لا، ولكن بما ان في هذا النوع ديال الرسوم او في هذا النوع ديال الفيديوهات اللي كيتشافوا تيكونوا interactifs، فبمعنى الخطورة بالنسبة للاطفال اللي كيكونوا صغار اقل من 4 سنوات كتكون عندهم كبيرة، وغادي تلقاهم كيتعلقوا بدوره وما تيقدروش، ما تقدرش تطفي ليه التلفازه لانه غادي يتحول فواحد داك الطفل غادي يتحول لواحد الحالة هستيريه كبيرة. الحل اللي كاين هو انكم تحاولوا تخرجوهم بشوية بشوية، لانه شنو اللي تيوقع ان الطفل كيدخل مع دوره فكانه تيولي هو ودوره في عالم واحد. اذا من الافضل ان الوالدين ماشي ضروري انهم يكونوا كيتفرجوا معاهم، لا، لكن ضروري انه ملي يكون كيتفرج في دوره تكون كتراقب المدة الزمنية وتكون عارف بانه كاينه مسؤولية بانك غتحاول تخرج الطفل ديالك ولا البنية ديالك من داك العالم للعالم الواقعي.